عسلامة. عسلامة. سافا؟ الحمد لله ميرسي بوكو. عايشك. توا باهي قبل كل شيء عرفني بروحك. Mohamed Rameh, étudiant في l'INSAT, étudiant entrepreneur et directeur commercial de l'entreprise Egofiltre. مرحبا بك. تو كنا نزلنا كي سمعنا من رئيس بلدية الدندان على المشروع لزيغو فيلتر. دونك ماذا بيا لو كان تعطيني انت نظرتك للمشروع. Egofiltre هو حل وهو انفستيسمون للبلدية. alors الفكرة نتاع Egofiltre جاتنا وقت اللي احنا قعدنا لاحظنا المشكل نتاع الفيضانات ومشكل التلوث البحري، زوز مشاكل اللي يتعاودوا كل عام، زوز مشاكل اللي كل عام نحكيو عليهم sans pour autant qu'il y ait une solution claire. وقت اللي شفنا زوز مشاكل هذوكم وطلعنا للسورس نتاعهم لقيناهم الزوز عندهم فرد مشكل اللي هو انسداد البلوعات. انسداد البلوعات يتسبب في الفيضانات وقت اللي الماء نتاع المياه الامطار ما تلقاش وين تتعدى، وتتسبب زاده في التلوث البحري على خاطر لي ريزو كاناليزاسيون نتاعنا معناها لا فام نتاعهم هو البحورات اي لي اوسيان نتاعنا. دونك قلنا علاش ليه نحطوا ان فلتر ديريكتومون دون لو ريغار. الوظيفه نتاعو انه يشد الوساخ الكبير والصغير، ما يخليش الوساخ يوصل لي كاناليزاسيون يقعدوا ديبوشي ما يتسدوش، اي دونك مياه الامطار باش تتعدى وباش تتعدى نظيفه من غير ما تهز معاها لا بلاستيك لا حتى شيء اللي تنجم تصبوا من بعد في البحورات ولا في الانهار. دونك أنا سعيدة جدا إني سمعت إنه المبادرة هذه كانت من الشباب التونسي، يعني عملنا على أفكار الشباب التونسي اللي هو ساهم في نجم نقولوا يعني في لقاء حل للبلاد بالنسبة لمشكلة الفيضانات اللي هي قاعدة تتعاود كل ديما. دونك كيفاش من الأول أنتم كي عملتوا إيتود دو بروجي، يعني كنتوا كلكم إيكيب كاملة كلكم دي إتيديون؟ اول توا مازلنا كنا دي étudiants، انا بيرسونيلمون مازالوا لي عامين قرايه، يوسف كيف لو جيرون، امين مازالوا عام. دونك سيتي فريمون لو تشالنج، معناها سيتي الحاجه اللي حبينا نخدموها بصح تكون في صالحنا، انا نكونوا دي étudiants، انا معناها توت لينيرجي دو موند، عندنا الوقت، عندنا المخ، خرجنا فكره ومن بعد الحمد لله يافي دي بيرسون كي مدام ضحى كو جو ريميرسي انورميمون اللي هي اثقت فينا عطاتنا الثقه نتاعها، واللي غراس ا اaujourd'hui زيغوفيتر باش يلقى زاده حظه في بلديه دندان، وان شاء الله برشا رؤساء بلديات اخرين يكونوا يخموا كيما مدام ضحى ويعطيو فرصه للشباب اليوم حبوا يلقاو حل مشكل الفيضانات ومشكل التلوث البحري. يعني انتم التعامل نتاعكم يعني مع البلديه هذه اول مره تصير مع بلديه الدندان، يعني ما تعاملتوش مع بلديات قبل؟ تعاملنا مع بلديات قبل زاد كو جو ريميرسي بوكو، تعاملنا مع بلديه المرسى، مع بلديه الكرم، بلديه منوبه، الثلاثه بلديات زاد عطونا الثقه نتاعهم. مدام ضحى ايتي لا بروميير انا هي تعطينا الثقه في دو غراند كونتيتي. اليوم زيغوفيتر موجود في 69 رقاره، والحل زيغوفيتر ان شاء الله داني اون اني باش يكون جينيراليزي على بلديه دندان الكل. لو كنت تحكي لي توا كيفاش باش تتم عمليه تركيب لي زيغو فيلتر مثلا بار ديتاي؟ هو لو فيلتر جوستومون معناها une grande partie من لاسبي بريفونتيف نتاعو، من لاسبي دو لا سوليوشن انه هو اللي فاسيل انستالي. اليوم عامل بلدي سيتي اون موتيفاسيون بالنسبه لنا احنا من الاول. عامل بلدي وقت اللي يقوم بعمليه الكوراج يتعرض لبرشا امراض، علاش؟ على خاطر الرقاره تلقى فيها الاوساخ الكل، تلقى فيها الامراض الكل، وهو ما عندوش معناها كيفاش ينجم يهزك الوسخ بخلاف يديه ولا البلا. ان بروسيس كي بو سو ريفيلي تري دونجرو للعامل البلدي. اليوم غراس زيغوفيتر العمليه باش تكون اسهل، انظف، وعنده كان يهز الطامبون يفرغ الفلتر ويرجع نظيف. Sachant que le filtre interne il a une durée de vie de 8 ans minimum, donc c'est un investissement énorme بالنسبه للبلديه، vu que باش تسمح لها انا تدخر المصاريف اللي كانت تصرف فيهم في عمليه الكوراج. اليوم كما شفنا مبادره الشباب يعني في وجود حلول للبلاد، يعني في مشاركتها زاده في المحافظه على بلادها، وانها حاجه باهيه انها تخمم في اعوان البلديه شنو يحسوا وشنو يعنيوا. دونك هل ترى انه نجموا نراو شباب اليوم في مبادرات اخرى؟ انا اليوم من الانفيرونمون نتاعي من الانسات، انا نقرا في الانسات، نشوف الزملاء نتاعي في الفاك ونشوف في عباد اخرين. اليوم انا اناكتوس اليوم سي ان كلوب كي انكوراج لونتربرونيا سوسيال. اليوم تجيب حل المشكل نتاعك وتبادر وحدك. اون ناتون با كو لو شانجمون سو كري، اون كري لو شانجمون. اليوم راه في برشا عباد كيفي انا لازمهم وقت، لازمهم انكادرمون، لازمهم تشجيع زاد. سي لا شوز لا بلوز امبورطونت، اون دو اكوردي بلوس دو كريديبيليتي. اليوم كي يجيك ان اتيديون عمره 22 سنه ولا 21 سنه كيفي انا، لازمك تعطيه ثقه على خاطر عندنا un gros potentiel qu'on peut investir et qu'on doit investir. وهذا c'est une responsabilité. وكما يقول قيس سعيد كانت عندنا مسؤوليه وتحملناها، خاطر l'étudiant et le jeune et l'entrepreneur il a ce droit envers ce pays. تونس اليوم ما تصلح كان ما les étudiants، كان ما les directeurs، كما les présidents de municipalité، les grands responsables في تونس
يخدموا اليد في اليد كيما مدام ضحى que je remercie encore une fois يعطيها الصحة vraiment ان شاء الله نلقاو اليوم ان esprit jeune كيما مدام ضحى au sein d'une grande responsabilité في بلدية اللي تعطيك الفرصة وتخليك تمارس انت خدمتك dans un cadre agréable, dans un cadre de confiance et dans un cadre encourageant. Et c'est pour ça que je remercie Madame Taha. Je le fais pas pour le micro ni pour la caméra. على خاطر dès la première réunion كانت معنا elle était حتى في التليفون معنا très chaleureuse, très accueillante. À aucun moment حستني لين عمري 21 سنة عاملتني كمقاول وانا ذاك كيفاش نحب نخدم. ومدام ضحى هذاك اش عملت يعطيها صح. يعني اليوم نمشيو بمقولة شباب اليوم لصنع المستقبل. Exactement. Il y a pas d'autre solution. ما عندناش حل اخر هكا ولا هكا. معناها اليوم سي الشباب اللي في عمري واللي اكبر مني واللي اصغر مني ما يتحركش سي لي فيتور جينيراسيون. سي لي جينيراسيون فيتور ما يخدموش من تو باش يلقاو تونس كيما اليوم. يعني كما شفنا المبادرة نتاعكم كانت كما شفنا على مواقع التواصل الاجتماعي من الأول قبل كيفاش شفتوا العباد تفاعلت معكم؟ هو يقولوا il faut de tout pour faire un monde. فما اللي يشجعك فما اللي لا فما on a le process tunisien العادي اللي هو تنبير mais بالعكس c'est encourageant pour nous. C'est encourageant pour nous اليوم نلقاو عباد يشاركوا فينا واحنا on prouve le contraire. Grâce à notre travail acharné, Inch'Allah, اليوم تونس الكل باش تكون فيها زيغو فيتر. ومش تونس هكا هو يوغا d'autres pays, des pays à l'étranger, نحكي على فرنسا, نحكي على des pays في الافريك اليوم كلمونا, ils sont entrés en contact avec nous. كلمونا قالوا لنا حشنا بزيغو فيتر في بلادنا. احنا معناها دان كوتي ايموسيونيل نحبوا الزيغو فيتر تكون في تونس قبل ما تكون البر على خاطر إلي إيلوجيك انه الفكره جايه من عند شباب تونسي تتمتع بها اون ميري في فرنسا ولا تتمتع بها بلديه في البنان في توغو في اللي تحب عليه انت من غير ما تكون تونس مستنفع بهم الاول. دونك سي معناها دو بار سو ميساج اوسي دو سيت انترفيو جانفيت ونستدعي رؤساء البلديات الكل انهم اليوم يمشيوا على خطى مدام ضحى ويسمعونا ويقبلونا في بيرواتهم على خاطر عندنا الحل وعندنا البديل تو سامبلومون. وهكا كنجموا نكونوا ما نخسروش براءة الاختراع التوانسة ومن بعد كنقولوش بهم لي انجينيور نتاعنا كلهم مشاو للخارج ومع الكفاءات نتاعنا الكل كلها في الخارج وما عندناش في تونس شكون يصلح بلادنا. توا رسالة منك انت نحبك توصلها للشباب التونسي. الشباب التونسي عندكم ان سول تشالنج عركة واحدة لازمكم تعملوها هي عركة عمركم. عركة العمر انك اليوم عمرك 22 23 تنجم تمشي تدخل في مكتب رئيس بلدية تدخل في مكتب وزير في مكتب اللي تحب عليه انت نيمبورت كيل ريسبونسابل تهز معك لو بروجي نتاعك لا بريزونطاسيون نتاعك تكون وراك تقف راسك الفوق صدرك معبي على خاطر عندك القدرة عندك الانرجي وعندك الوقت. توت لا روسيت دو لا ريوسيت موجودة اليوم عند الشباب التونسي. و جو لو دي با بار كليشي نقولوا توانسة احنا اذكى من العباد مي انا جو لو سون كي نشوف الشباب اليوم معايا في الانسات on a le potentiel. وكان البوتنسيال هذاك on l'investit pas راهو باش يتيح بعد العمر. À 30 ans, tu n'auras pas l'énergie اللي عندك توما اليوم à 25 ans, à 40 ans, kiff. Donc, توا il est le temps de prendre son courage à deux mains ونقدم tout simplement. صح. Merci. Merci.